Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly. غادي نوري لكم عرس سريلانكي في الهيلتون. وجاي غسلتها هنا. غادي نديكم. كملوا فينيش. أنا باغية نحضر للعرس. The band is coming back for you guys. But you have to dance. You have to dance. Okay. Okay? The band is coming. Yes. We've organized the band. Okay. Okay, I wait for dancing. Okay. You want to dance? عرفتش لقيت راسي في وسطهم، مش عارفه كيفاش لقيت راسي في وسطهم. المهم بردت راسي كما قال لك باركت لهم باش نكمل طراقي، كلي ما درت والو، كلي ما درت والو. Onları vereceğim ya. تمام. Buna da. هيا دروك راه شرات، جينا عند هاد الحانوت تموت عليه. البارح جينا وجيت على خاطر امان يبيعوا واحد الصوالح يهبلوا. غادي نخرج من هنا من بعد نفهمكم. ودروك وقت الاكل، وجبت حتى الشوفور يقعد معايا ياكل مسكين الصباح، هو كما قال لك معايا ويجري معايا ويرفد لي في صوالحي مسكين. المهم نقول لكم صحة فطوركم ولا صحة صحتكم. شفتوا بلاصتي؟ ها هي بلاصتي. راني كملت فطوري، فطرت الحمد لله. بغيت نوري لكم هذا normalement دجاج خضرات. اكدوا لي على البوراك البنات، شو البوراك هذا كيفاش ياكلوه comme ça. هذه فيه الكروفات باينه، عمرها crevettes، crevettes بها بعينيها. هذا واسمه هنا وافل، يبلي شبه الوافل. ماشي غير كيما راكم تشوفوا دروك رانا خرجنا من المول، كاينه circulation كحلة. راني خارجه من كولومبو، راني ماشية لنيكامبو، بلاصة شوية بعيدة على كولومبو، بغيت هي تاني نحوسها. كولومبو مليحة شابه عجبتني، ودوك راني باغي نكتشف بلاصة واحدة اخرى قبل ما نولي لتركيا. Alors بقاو معايا البنات، نشوفكم في غير فيديو واحد اخر، نشوفكم في غير فيديو، على خاطر مازال طريقي بعيد. وراكم تسمعوا هذا الاذان تاعهم، نخليكم تسمعوا الاذان تاعهم، ما نفهمش كاع واش يقول. مش عارفه راكم تسمعوا ولا لا. المهم البنات نشوفكم في غير فيديو ان شاء الله. صباح الخير، صباح الحب، صباح الياسمين. راني في نيغامبو، جيت البارح قلت لكم جيت، راني فرحانة. الجو هنا رائع ولوطيل نقي كيما ال Booking، كيما اللي شفتها face à face البارح. وصلت في الليل وصلت عيانه، ابخي شوفوني لابسه قشي اللي لبستها البارح. Good morning، ديروا السخانه. المهم دوكا غادي نرفد نشوف واش راهم دايرين البوفيه. جاني من هنا غادي نشوفو واش راه كاين buffet les crêpes. الحمد لله اليوم حسيت روحي راني خرجت من الكارانتينا. لوبيا وسواسيس grillé tomate وزيد الفخيط. هذا noix de coco خرجينا، هذا قال لك بول مالو ما نعرفهش. البصله سوالها اشياء غريبة. هنايا عاود غادي نقول لكم واش كاين. اللحم اي سخون سخون. هذا تاني ماكلتهم تاع الصباح تاع سريلانكا. البوراك هذا غادي ندوقه نشوف واش ما فيه لداخل. هذا اللحم كليته، هذا ثاني عجبني. هذا الحوت. Fish عرفته، هذا chicken. وكاين عاود واسم كاين، غادي نشوفوا واسم كاين. l'hôtel راه معمر. دوك راني حاسه روحي باللي خرجت. Hello, good morning. هذا كاين l'omelette. What's this? وزيد واسم كاين هنا خبز هنا تحميه. والحمد لله open buffet، دي شحال ما شفتش open buffet. حبوباتي غادي ناكل الحاجة الاولى ونتقهوى ونوري لكم l'hôtel كيفاش داير. اللي يبغي يجي ولا طيح به القدرة هنا مرحبا به. او غادي نوري لكم l'hôtel كيفاش داير وباش تاخذوا idée. وهذا كيما Booking كيما Face à Face، la même chose. باش ناخذ واش نبغي واش ما نبغيش. نكملوا الفيديو مع بعض. وهنايا راه كاين كاع خير تاع ربي، les jeux. والله الا راني فرحانة، راني حاسه روحي في سريلانكا، راني جاية حاسه دروك روحي بلي راني في vacances. دايما يجيبوا لي بوحدي ناكل، دايما يجيبوا لي بوحدي ناكل. شتو كملوا كاع الدلاع، كملوا كل شيء. İkinci tabak da koy benim için fazla koy. Olmasa ara şey odada da koyacağız. يا ورد بنتي تموت على الدليع، تموت عليه، تموت عليه. هاني دايرة ندي لها دليعه الا قديت. اليف تموت على الدليع. دوكا راني باش ندير اومليت تاعي. Thank you so much. هاي هاي غادي نوريكم المنظر شحال شباب كي ناكل، غادي نوريكم l'hôtel شحال شباب. مانيش دايرة كارانتينا. والله الا راني فرحانة، راني فرحانة بزاف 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 بزاف. ما باقيليش باش نمشي الحمد لله. هاد 3 ايام توالا غادي نفوتهم كما نبغي انا. هاي الحمد لله يا رب. غادي نتقهوى بعد نكمل معكم الفيديو. نمحروكم. شهيتكم بالجنة اليوم. الا قلت لكم شهيتكم بالجنة c'est vrai، شهيتكم بالجنة. كل خير راه كاين. وزيد على بالكم واسمها هذه اللي راه دايرينها في الوسط، هذه الهندية تنتكل غير اللي في الوسط دايرين. الهندية هذا ما ينتكلش اللي تحت القشور. والله الا الهندية اختكم غادي تاكل الهندية. شحال من عام كليتها. اومليت بوراك، هاد البوراك دوك ناكل نقول لكم. راني جبت crêpe chocolat، هذاك البوراك اللي قلت لكم عليه مليح، دايرين فيه العدس مطحون، العدس كاع حتى في السوفلي، واحد السوفلي رفدتها حسبتها خبز، كي بقيت ناكل لقيتها لداخل دايرين فيه. شوفوا العدس مطحون هذاك الاصفر دايرينه كيما الكفتة هكا مرحيه كفته. خلينا ناكل هذا مع بعض ونقول لكم كيفاش مليح ماشي مليح. ما غادي يطلع لي على بالكم بالصباح ندير فيديو نطلع معاكم. هو طلع بسم الله. Çok lezzetli, onu ye. Kesinlikle ye. حامض دايرين قصرين به الليم، دايرين فيه الليم. هيدا هندية صح؟ İnanılmaz. Bu şey tropikal meyve. O kadar faydalı ki. Birkaç tane yemem lazım. Tadını alman için. Aa, çok güzel. بنين بنين. Ama çiğneyeceksin. Sen böyle mi yuttun? O tanelerini de çiğneyeceksin. Çiğneyince daha lezzetli. Yok yok, çiğnedim. Şey ekşi Dur, geldi alırım bana. Şimdi sana bir tane. O muhteşem. اللي بتتفرج فيديو تقول لي كاربوز ولا لا غادي Elif vallahi ben ممكن. راح اخذ لها تنتين صور، اخذ للبيت واخذ للفيديو. اليف انا قلت لي جام سوز، قلت لي جام من يجي كبار tatlı baksınlar. O çok fazla tatlı olmaz da ama. Bu büyük, büyüğü bu. Yok küçük aşkım. Küçük. Bu dilim büyük karpuzun dilimi. Küçük. Ben ona sorarım şimdi. O hepsi çünkü onun zamanı bu. Tamam Bütün zaman. karpuzlara aynı. Çünkü burada daha beyaz. Büyük de var, küçük de var. Biliyorum, ben gördüm bir mola içinde. Küçük. Aynısı. Orada gördün mü nasıl tatsızdı? O zaman burada alacağım. طبعا راني كملت le petit déjeuner. غادي نوري لكم، غادي نوري لكم chambre تي انا وين راها وراني والوطيل راني فيه. راني فرحانه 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 فرحانه. شوفوا هادو انا كي ركبت عليهم لقيتهم دايرين البلاص قابضين البلاص. شوفوا هادو يهبلوا، تحمق البنت كون غير جبتي يا عمر واليف. يا عمري يا عمري يا عمري، ما شاء الله ما شاء الله. دوك يا عمر تشوفها تهبل تهبل تهبل، ديك الرجيله تتحمق. شوفوا اما خليتها عادة تاكل dessert تاع كاع الدنيا جابتها. اما كل حاجه تقول هذه فيها فيتامين، كلي هذه، هذه فيها فيتامين، كلي هذه. jardin كبيره، قلت لكم راني هذا وين راني حاسه باللي راني vacances. هذا وين كاين هكذا بار. شوفوا سبا والبحر. انا نموت على l'hôtel اللي نبغي نفوت فيه les vacances، نتمشى بالمايو، نبغي نتمشى بالمايو نلقى روحي في البحر، نجي نلقى روحي في l'hôtel. ما نبغيش لي نخرج الطريق ونتمشى وندي معايا الصوالح ونبقى غير نتمشى. شوفوا هنا راهم راقدين راقدين، تخرجوا تلقاو البحر. شوفوا ده معمر، ماشي دايرين انا في الحجر الصحي غير انايا وربي سبحان الله. حتى هذاك مليح خاوي، بصح عاود تحسي روحك بلي راكي مريضه، تحسي روحك كيف الحجر الصحي. والبحر راه طابله، راه طابله، تشوفوا راه طابله. الموجه ما كانش، الموجه علامه. هاي. Before yesterday I talked there for No, not me. Not yesterday, before yesterday. I see No. you for there. It's my first day. No. I don't know. I see you. Algeria. You, another one, you have a friend. Not me, I swear, not me. You from England? No, Algeria, Algeria. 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 قالها لا تكذب علينا، هذه راها من تايلاند، ايلاند. قال لها ايلاند، قال لها قال لي درسك معاك لولو البارح. قلت له انا هذا النهار الاول تاعي انا نصور لهم في l'hôtel. قال لك لا قولي الصح. قال لك ايوا. قلت لها سيدي لاك راني نكذب، راني نكذب. شوف حاجه اللي تريحك هذه هي. شوفوا كاين la piscine تاع الدراري صغار، كاين la piscine تاع الكبار سقايه. شوف اللي يبغي يفوت les vacances يجي يفوت les vacances هنا. جزيره تهبل وتحمق تحمق تحمق. تهبل. شوفوا اطلع. كان جبت بناتي كيتي انا بصح دراري صغار ما قدرتش نفوت معاهم les vacances. مهرة enceinte راه تقرا الكتاب. هي قولوا لي اختياري كيفاش كان. هذا هو قلت لكم شفته كيما ال Booking كيما لهنا، اسمه Camelot Beach. Camelot Beach يهبل. chambre تي راها الفوق هنا، هاي هي chambre تي. كي نمشي نوري déjà راني حاله الطاقه السنه. خليت هاد الباب محلول، شفتوها هايتي، هذه هي. انا نرقب على ال jardin. كاين بلايص اللي ماشي فيهم الطاقه. البارح داني هاي سنجاب سنجاب سنجاب، يا عمري يا عمري، شتي شتي. تهبل يهبل. يا ويلي، شتو؟ مش عارفة وين راه رايح. شو السنجاب؟ ماشي فار هذا، يكون سنجاب. ما ماني عارفة، يشبه للفار ولكن يكون فار. والله جايني سنجاب هو صغير. شوفوا بلا البحر وبلا la piscine وبلا والو، كي تسمعوا هاد الاصوات هادو تريحوا، زقزقات العصافير. على بالكم خطره اللي فاتت طاحت قريب ما طيح لي فوق راسي، يرقب عليا اقسم بالله لا يرقب عليا. روح روح تلعب معاه. هلو البنات، خرجت. Alors راني باغية نصرف على خاطر هذوك الشوفور يجي يديني مع 12، ماش عندي الدراهم. Alors راني باغية نصرف ونشري واحد الصوالح شفتهم عجبوني، نولي l'hôtel. وهذه خرجتي الاولى، خرجت البارح في الليل مشيت نشري غير سقايط قدامنا en face الحانوت، كاين واحد يبيع سقايط. مسكينه المراة مولات الحانوت عييت ما نعطيها الصرف اللي كان عندي وما قديتش نكملها شيبس وقال لك ليمونات، عييت ما نقص في الصوالح. حتى قالت لي هاكي بنتي، قالت لي صاي غير روحي، قالت لي راكي قريبه لهنا، قلت لها راني قريبه لهنا. قالت لي غدا عطيني الدراهم، قلت لها هي صحة. هي وانا ال crédit ال crédit ال crédit ال crédit، ما يجينيش الربك، ما يجينيش الربك. ديك نهار تودر لي ما يجينيش الرقاد كيكون فيا الكريدي. هي الصباح كي نتقهوى قلت لها ماشي نخلص المراة، قالت لي صحة. هذيك هي تقهويت، نحوس على change office. غراب، راني نحوس على change office نصرف وزيد او بخاطري نكوافي شعري. توحشت شعري غادي، توحشت وندمت اللي ما جبتش معايا السيشوار، ندمت ندمت ندمت. معليش نشوف انا لا لقيت كوافير راني نمشي. يقولوا لي انتي والله ما ترباي، انتي والله ما تحشمي. انا نقول لكم عندكم الصح، ثم تقولوا واه نيشان. المهم غادي نسقسي وخير ملي نتودر عاود، على خاطر امان ما على بالهاش كاع، ضربت الدنيا بطالعه، عارفه بلي راه معاها guide. المهم حرا شباب، سخانه بزاف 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 بزاف. ايوا والبلاصه شابه بزاف بزاف بزاف، خير من كولومبو. كولومبو centre-ville راكم عارفين، centre-ville دائما الغاشي فيه، دائما circulation فيه، دائما الحس. Déjà l'hôtel داك النهار نط مع 6 بالحس على الترام، لا خاطر شتو l'hôtel اللي كنت فيه على الطريقيه، والترام كل دقيقة فايت، كل دقيقة فايت يدير الحس. صبحت هاجره. كي جينا ماشيين في الطريق شوفوا عاود وين رحنا. حنا النساء نموتوا على التصالح، وهذا داير les couleurs. روحوا تشوفوا. انا هذه عاود هبلتني، هذه هبلتني، مانيش عارفه الفاصمه فيها في الداخل، بصح حمقتني. شوفوا شحال شابه، غير نعلقها نديرها ديكور. انا les crèmes راكم عارفيني بلي عندي بزاف les crèmes في بيتي، شامبوان و les crèmes و body lotion و crème body، بصح النساء مانيش عارفه كي نسخفوا على هاد الصوالح. شوفوا شوفوا افندم. ايه ايه ama emin misin? İyi saydım mı? O yaptı. Anladı bizim Türk olmamızı. Tamam. İyi mi? İyi. Çok güzel. Vallahi inşallah sığdıracağız yere. شريت تاع noix de coco هادو كاع les crèmes تاع noix de coco يهبلوا. Crème body lotion، huile، كل شيء، سيروم يهبلوا. هادو راكم تشوفوهم هنايا، هادو كاعتنا كولونيا فيها الريحة شابه، راهم دايرينها promotion moins 20. راه كاين تاع التشين، تاع هادي الليم والتفاح، هذا العنب، الغاز، وهذاك الليمون يبالي ولا افوكادو. افوكادو. شوف شفتوا les savons عندهم يهبلوا. هاي هادي تاع ال corps. This is 2,800. هذا وين قلعتها غير جهنم وزايدين الماسكة. ربي سيدي. امل غادي نوري لكم وراها اش تبغي، غادي نوري لكم. شوف شتا شتا راني صرفت، راني ماشية لرديني. Normalement ملي خرجت هادي السوايع ما وليتش على بالي بلي الشوفير دوك يكون يستناني في l'hôtel، ما جايب الدنيا خبر تليفوني الاخر خليته يشارجا وكيتقلق عليا. كل هادي فين مشات؟ هنايا الكوافر بصح بلاصة شابه، باينة بلي شابه، بصح راني retard. تاع ايمن قالت لي سخانه دروك حتى كي تنزلي بوليا اسطنبول وطرقي شعرك سخانه، على بالي يزيد يحرقني. المهم بعدين هلو هلو، راني جاية ننهت ننهت ننهت. شوفوا عريق تسول حميده بدا يتقشر. شوفوا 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 شتو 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 البواويق البواويق البواويق. كي كنت نتمشى يعني نقول لك بهذاك الصهد، بالصهد هذاك بالسخانه كوخ تاعي كاع ولا بواويق. شوف اي وجهي، شوفوا هنا تقشر تشوهت. قالت لي صاي غدا ما تمشيش للبحر، قلت لها لا بدك ما نمشيش. المهم عطاونا هكا شوية، راه كاينه الربله. غادي نوري لكم برا، كنت مخليه la clim الحمد لله محلولة. تعرفوا كي نحل الباب واحد الصهد يدخل، بلاد حامية بزاف. شوفوا البحر ها هو داك، déjà هو من تحت كي كنت لتحت وريت لكم بيتي. هاي دايرين هنا في الحجر الصحي بوحدي كي القطة المجراوه. لا عندكم اني زعق معاك تما، استغليت البحر وكنت نروحي ما كان لا هماج لا والو. وانا تاني كاين الغاشي ما تحسيش روحك بصح غاية. كاين كما قال لك open buffet عندك واسم تختاري، ماشي غير شرط حاجة يعطيوها لك تاكليها بالسيف عليك. المهم الحمد لله والسلام. ها ودي ودايرين هنايا هكا، مش عارفه راكم تشوفوه ولا ما تشوفوه. هذا تاع الناموس، هذا باش الحشرات ما تجيش، مغطين كاع البالكون كيما هكا وراه يبان لكم. دايرين زوج هنايا. البارح كنا مكسرين انا وامل هنا sèche-linge، هي هذا مكان علامة. مصابكم معايا البنات، مصابكم معايا مصابكم معايا. شوفوا البحر خاوي خاوي، كاع راهم قاعدين هنا في la piscine. مصابكم معايا، هاو درا يشوف فيا. هاي هاي. المهم البنات دوكا شوفوا شعري راه مشعطط، تمشيت كيفاش وليت انا حتى يتقشر هذا اللي راه باقي، مش عاد نولي بنادم. راني نعيف، هذا الا قلتوا لي كلمة تعيف اما لي راني نعيف. فاش خاصني حكاسه نمشي ندير الحمام، راني نقول لكم ونقلع كاع هاد الوسخ اللي راه عندي. شوفوا شوفوا. المهم ولا علينا، وكل شيء يفوت وكل شيء يمشي ونولي كما اللي كنت، ونولي البرد والسم تاع تركيا. دوكا راني ماشي نوجد راحي. علاش وكيفاش وفين راني ماشية مازال ما نقول لكم، بصح راني قريبه نقول لكم راني ماشية. المهم غادي تشوفوا مور هذا الفيديو ان شاء الله، ولا قبل هذا الفيديو مانيش عارفه، بالك هذا الفيديو غادي نوري لكم وين راني رايحة. غادي ندير لكم فيديو ان شاء الله ونقول لكم وين راني رايحة، ولا بغيت ندير لكم live وبعد partager هذا الفيديو مش عارفه. المهم غادي ندير لكم فيديو اليوم. السبب اللي خلاني نجي لسريلانكا وسريلانكا بالذات. وإلا درت هذاك الفيديو قبل ما ندير هذا الفيديو، alors اللي شاف هذا الفيديو وما شافش الفيديو اللي قبل ما هو سابق، غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف.